أو لكم كم طريقة ممكن نستخدمها لنعمل مناقيش بالبيت؟ حضروا الحلقة للآخر لتعرفوا الجواب. جاهزين؟ إذا أنتم مثلي وما عندكم مشكلة تاكلوا كل يوم مناقيش، رح تعرفوا قديش مهم الواحد يكون عنده كذا طريقة يعمل فيها المناقيش بالبيت. عشان هيك قررت فجر مواهبي بالحلقة وفرجيكم كل الطرق يلي ممكن تعملوا فيها مناقيش وبالبيت. قبل ما نعمل أي شيء خلينا نحضر العجينة. لنحضر العجينة رح نبلش ب 600 ملل أو 4 كبايات مي فاترة، ونخلط معهم 12 جرام أو 4 ملاعق صغيرة خميرة فورية، وبنرجع بنزيد عليهم 40 جرام أو ملعقتين كبار سكر ونخلطهم كتير منيح. هلا بالعجينه بنحط كيلو او 8 كبايات طحين متعدد الاستخدامات، بنزيد عليهم 32 جرام او 4 ملاعق صغيره ملح. بنشغل العجينه على البطيء وبنزيد المي اللي حضرناه قبل شوي شوي. بس تمسك العجينه بننزل عليها 25 جرام او ملعقتين كبار زيت نباتي وبنكمل عجينه. زيدوا السرعه شوي هلا واتركوها تعجن لتصير العجينه ناعمه. هلا خففوا السرعه واتركوها تعجن حوالي دقيقتين. هلا بنطفي العجينه، بنشيل العجينه وبنغطيها لترتاح حوالي نص ساعه. هلا من بعد نص ساعه رياحه، شوفوا العجينه كيف صارت. صار فينا نقطعها طابات. هيدي الكيلو تقريبا بتعمل حوالي 14 منقوشه، 14 ل 15 منقوشه. رح نستخدم الميزان هلا، رح اعمل المنقوشه انا حوالي 120 ل 140 جرام. هلا صار فينا نكورن نفس الطريقه اللي بستخدمها قبل انا، يعني قطعون شو اسمه كرات، وفيكم تبرمون على الكاونتر بهالطريقه. هاي طلعوا 12 طابه. هلا نتركهم شوي صغير يرتاحوا. هلا عشان ما تعزلنا العجينه نحن وعم نمدها، رح اكبسهم على الطحين شوي ليصيروا مثل الديسكات هيك، واتركهم يرتاحوا 5 دقائق او 10 دقائق، بصير اسهل بكتير عملية المد، يعني ما بتعزمنا هي وعم تمد. هلا رح نمدهم مثل ما عملنا قبل، شوية طحين. شوفوا كيف هلا صارت العجينة مرتاحة، بصير اسهل ان نمدها. هلا بس تحسوا انه صار سمكتها مناسبة، ف خلص بتوقفوا مد. هيدي صارت جاهزة هلا هيك. المنقوشة هلا اللي حنعملها هي منقوشة زعتر. فدايما انا بحب اقلبهم قبل ما احط المنقوشه. فينا كمان يا اما ننقشها قبل يا اما ننقشها من بعد ما نحط زعتر. فهلا حط زعتر، انا حاعمل 4 مناقيش، ممكن اكتر شوي، بس عندي هلا 6 اقراص عجين بعملهم كلهم ما في مشكله. وفي جبنه كمان، في جبنه عكاوي ممكن نعملها. اول طريقه رح نستخدمها هي فرن الحطب. هلا بعرف حتقولوا لي مش كل البيوت فيها فرن حطب، اكيد هذا الشيء بتفهمه، بس صار في كتير افران جاهزه على الغاز تعطي حراره كتير قويه، تقريبا يعني مثل فرن الحطب. ففي بيوت عندها منها، فاللي عنده منها هيدي الافران فيهم يستخدموا نفس الطريقه هذه. بالطريقه الثانيه رح نستخدم فرن البيت. انا عندي فرن غاز بس الفرن الكهرباء كمان بينفع. اهم شيء بهالطريقه نستعمل قاعده الومنيوم او حديد تكون سميكي، ممكن كمان تستعملوا حجر البيتزا. بنحطها بالفرن بنسخنه حوالي ساعه قبل ما نحط المنقوشه. اذا بدكم معلومات اكثر عن هاي الطريقه رح حط رابط الفيديو بصندوق الوصف. بالطريقة الثالثة رح استعمل فرن كهرباء يستخدم عادة للخبز. هيدا الفرن أنا اشتريته من أمازون، ورح أترك الرابط بصندوق الوصف إذا حبيتوا تشتروا مثله. هيدا الفرن بسخن من فوق ومن تحت، وفيكم كمان تتحكموا بالحرارة. الشغلة الوحيدة اللي ما حبيتها بهيدا الفرن هي إنه فوق وتحت موصولين بنفس زر التحكم. الأفضل يكون كل سخان له زر تحكم بالحرارة منفصل عن الثاني. وآخر طريقة هي طريقة المقلاية من دون فرن. بنجيب مقلاية سميكي وبنحطها على نار قوية حوالي 5 دقايق لتحمى، وبنرجع بنحط المنقوشه. رح استعمل مشعل غاز عشان اعطي حراره للمنقوشه من فوق، هيك ما بيعود في حاجه لنحط المنقوشه بالفرن لتتحمر من فوق. بعد حوالي دقيقتين بتكون المنقوشه تحمرت من فوق ومن تحت وصارت جاهزه للاكل. وهيك عملنا منقوشه زعتر ب4 طرق وبالبيت.
من الشكل ما كتير مبينة، يمكن بس الوحدة الوحيدة اللي بتبين هي اللي انعملت بفرن الحطب، يلي هي هاي شوي يعني طلعت سمرة أكتر من هوليك. بس بشكل عام الثلاثة اللي عملناهم جوا البيت تقريبا بيشبهوا بعض. يعني إذا بتشوفوا الأرضية تبعت المنقوشة، لاحظ كلهم طرايا، ما في شيء ميبس، كلهم استووا من تحت. حتى يعني منقوشة الفرن برا يمكن الوحيد اللي استوت اكتر لانه الفرن برا كتير حامي. شوفوا هالمنقوشة هيدي اللي فرن الحطب. العجينة كتير طرية، بس بشكل عام يعني حتى اللي جوا اذا بتلاحظوا، شوفوا هالمنقوشة هاي انعملت بفرن الغاز، فرن البيت العادي، وهاي انعملت بالفرن الكهرباء. فاذا بتشوفوا كيف طرايها ومستويين من برا ومن جوا بعضهم، يعني العجينه ما كتير يبست. وهيدي المقليه اكيد اللي عملناها مع هيدا الغاز القوي، فطلعت رهيبه. يعني هاي تاعت المقليه، هاي شوفوا من المنقوشه، هاي انعملت على المقليه سوبر طريه، سوبر. العجينه جوا يعني بعدها هيك، بعدها منا منشفه، بس من برا مستويه مقرمشه، رهيبه جدا. انا هيك خلصت الحلقه اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم مثل العاده. اذا ما اشتركتوا اشتركوا، دوسوا زر الاعجاب واشتركوا هالفيديو مع اللي بتعرفون. انا ان شاء الله اشوفكم الاسبوع الجاي بحلقه جديده مميزه. باي باي. ومن اكل المنقوشه؟ انا اكلت المنقوشه.